السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هشرح لكم طريقة تنعيم وتثقيل الصوت عن طريق برنامج بالاودشين. ننزل الصوت من قائمة فايل import فايل، نختار الصوت بعدين open. نقدر ندخل الإفكت عليه من هنا، بعدين time and pitch، أو من قائمة شريط الأدوات effect time and pitch stretch and pitch processes. عندنا الستريتش يتحكم بالوقت، وعندنا البيتش شيفت يتحكم بنعومة وثقل الصوت. إذا بشتغل على الصوت ونعومة وثقل الصوت راح أحط هنا صح، حيتحركوا مع بعض. إذا هشتغل أنا بس على واحد، مثلا البيتش شيفت لتنعيم وتثقيل الصوت، هشيل الصح وأرجع الستريتش لل100، والبيتش شيفت لل0. عشان أسمع الصوت أضغط على هذا الزر. طيب عشان أثقل الصوت هنزل تحت 0 أو يسار 0، وإذا بأنعم الصوت أروح يمين أو أطلع فوق 0. طيب أقدر أشتغل وأسمع الصوت، نضغط على الصوت. هذا الصوت الأصلي، حنعمه أطلع يمين، وإذا بثقله أروح يسار تحت 0. وأحط أوكي. بعد ما يتحمل حيطلع هذا أخضر. إذا تراجعت عن هذا الإفكت حضغط على الزر هذا ويروح الأخضر ويروح الإفكت. صلى الله وبارك.